السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في عدد جديد من حصة ستار دي زد. ستار دي زد حصة نستضيف من خلالها أبرز الوجوه الاقتصادية، السياسية، الاجتماعية وحتى المؤثرين. وفي إطار التطورات الاجتماعية والاقتصادية التي تشهدها الجزائر، يبقى الشباب محور التنمية وركيزة المستقبل. وللحديث حول هذا يسعدني أن أستضيف وإياكم شاب من شباب الجزائر برز في العمل الجمعوي. هو رئيس المكتب الوطني للمنظمة الوطنية لقاء شباب الجزائر ونائب رئيس المرصد الوطني. أهلا بك سيد عبد الملك بالعور. أهلا وسهلا بك سيدتي، شكرا على هذه الاستضافة الطيبة. تحية لك وتحية للسادة مشاهدي قناة أنوار. شكرا لك على قبول الدعوة مرة أخرى. سيدي الرئيس، هل لكم أن تحدثنا عنكم، أن تعرف المشاهدين الكرام على شخصكم؟ طبيعة الحال، أولا تحية لك مرة أخرى، سعيد بوجودي معكم في هذه الحصة. صراحة نبدأ عن شخصي. أنا عبد الملك بن العور، رئيس هذه المنظمة الوطنية لقاء شباب الجزائر ومؤسسها. أنا متخرج مهندس دولة في الإحصاء والاقتصاد التطبيقي من المدرسة الوطنية العليا للإحصاء والاقتصاد التطبيقي، تخصص مالية وحساب المخاطرة. أشتغل إطار سامي بمؤسسة وطنية، وأرأس هذه المنظمة التي أسستها برفقة زملائي من خيرة شباب الوطن ومن نخبة الوطن. وأيضا يعني كنت يعني في المرصد الوطني للمجتمع المدني الذي نصبه السيد رئيس الجمهورية يوم 29 ديسمبر 2021. يعني هذا هو باختصار. متى تأسست هذه المنظمة وما هي أهدافها؟ لقاء شباب الجزائر هي فكرة كانت في عقول نخبة من الشباب، حيث بعد يعني الانفتاح اللي عرفته الجزائر لتأسيس وإدماج الشباب في الحركية المجتمعية وانفتاح السياسي والجمعوي اللي عرفته الجزائر، كان لنا يعني هذه المبادرة بتأسيس هذا الفضاء الشباني. كان هذه الفكرة آنذاك، كيف نستطيع أن ندمج هذا الشباب اللي ينادي بالتنمية، ينادي بالتطوير البلاد وازدهار البلاد، ويعني يفكر كيف أو يطالب بضرورة يعني أن يحظى هذا الشباب بالمكانة تاعو في هذه البلاد. فكنا نفكر كيف يمكننا ذلك. هل بالشارع وتبقى يعني تنادي في الشارع وتبقى يعني. ففكرنا أنه يكون أننا يعني ننشأ إطار منظم مهيكل قانوني، في إطار يعني منظم، حتى نتمكن من التعبير على هذه الأفكار الاقتصادية والتنموية والاجتماعية ونظرتنا لنهضة وطننا. فكان نقاش آنذاك، اجتمعنا في 24 ماي 2019 في علبنيان، وكان الفكرة بدينا من الصفر، يعني كيف نسميها كيف كذا. فكان استقرينا على أننا نعمل تنظيم شباني تحت اسم لقاء شباب الجزائر. علاش سميناه لقاء؟ لأنه بدينا نختاروا في الاسم، فاخترنا اسم يكون جامع للشباب الجزائري بمختلف بتنوعاته، سواء يعني يعني التخصص في التخصصات او الفكريه وغير ذلك. فيعني استقرينا على هذا الاسم لقاء شباب الجزائر، بالانجليزيه Meeting of Algeria Youth. ف يعني اسسنا هذا الفضاء ونلنا الاعتماد القانوني في 20 مارس 2020. بصفتكم رئيس لقاء شباب الجزائر ونائب رئيس المرصد الوطني، كيف يتم التنسيق بين هاتين المهمتين؟ وهما مهمتين متكاملتين في الحقيقة. احنا مسؤوليتنا في المرصد الوطني للشباب المدني هي مسؤولية دستورية، يعني مؤسساتية، يعني نعبر فيها أو نجسد من خلالها رؤية السيد رئيس الجمهورية بضرورة ترقية أداء المجتمع المدني الجزائري، وجعل هذا الفضاء فضاء للحوار والتحليل والاستشراف، حتى نساهم يعني اليوم في جعل المجتمع المدني شريك حقيقي
في تجسيد السياسات العمومية وفي إنجاحها، وأيضا يعني في أيضا نجعلوه شريك في تجسيد الديمقراطية التشاركية اللي جسدها الدستور 2020. بالتالي المرصد هو هيئة دستورية تعمل على يعني تحقيق تطلعات المجتمع المدني بتجسيد رؤية رئيس الجمهورية، مع أن بالمقابل مسؤوليتي كرئيس لهذا الفضاء الشباني لقاء شباب الجزائر هي مسؤولية ميدانية. نجسد رؤيتنا، نجسد يعني أفكارنا، نجسد مشاريعنا، نحاول نعمل بكل تميز وجدية بخلق مشاريع حقيقية تهتم بتمكين الشباب اقتصاديا اجتماعيا، تكريس قيم المواطنة، التطوع، يعني خدمة الوطن بالاعتماد أساسا على الابتكار، على الإبداع، على إبداع الشباب، ويعني طموحاتهم وابتكاراتهم وهواياتهم. فنريد من خلال هذا الفضاء الشباني أننا نخلق فضاء حقيقي قادر على تفجير طاقاتهم، قادر على تكوينهم، على تأطيرهم، على مرافقتهم، وعلى أن يعني يكون لقاء شباب الجزائر حلقة مهمة في ربط هذا الشباب بمؤسسات الدولة القادرة على تبني يعني طموحاتهم وآفاقهم. ذلك احنا منذ نشأتنا وتأسيسنا يعني لغاية اليوم يعني لم نتأخر لحظة عن واجبنا تجاه وطننا. هذا يدل على شيء، يدل بأنه الشباب اللي قاموا بالتأسيس واللي حضروا التأسيس كانوا صادقين في تأسيس فضاء شباني حقيقي يساهم إن شاء الله في إن شاء الحفاظ على الله. الأمانة اللي خلوها لنا هذا الشهداء. يعني هذا شيء أقل شيء يمكن نقدموه. يعني أجدادنا خلاو مقاعد الدراسة، خلاو الخير، خلاو المدينة، خلاو يعني الحياة الرغدة، والتحقوا بالجبال باش يخلونا هذا الوطن أمانة. لذلك احنا يعني أقل شيء نقدموه أننا نقدموا شيء من جهدنا، من أموالنا، من وقتنا، من تفكيرنا، من أفكارنا، من الشيء اللي قررتنا الجامعة الجزائرية والمدرسة الجزائرية نرجعوه لهذه البلاد حتى نساهموا في تطويرها وازدهارها إن شاء الله. طيب، من بين المشاريع البارزة التي قمتم بتنظيمها مشروع تحدي فرسان التحدي، عفوا، فرسان التحدي. هل لك أن تحدثنا عن هذا المشروع وكيف يساهم في محاربة الآفات الاجتماعية؟ فعلا مشروع فرسان التحدي لمكافحة المخدرات والحبوب المهلوسة، واللي جسدناه بالتعاون وشراكة مع أو تحت رعاية وزير الشباب، هو في طبعته الثانية. هدفنا من خلاله إلى أننا نساهم في التصدي لهذه الظاهرة التي أصبحت تفتك بمجتمعنا. ونحن كفضاء شباني يهمنا كل القضايا اللي تهم الشباب واللي تتعلق بالشباب. فكان هذا المشروع لليوم كما قلت لك يعني راهو في طبعته الثانية، واللي عرف نجاح كبير، ويعتمد على تكوين بالأقران. يعني الشباب يصبح هو من مستهدف من اللي كان هو مستهدف باش يعني يلوتوا العقول تاعو باطنان من المخدرات وغيرها من الحبوب المهلوسة، يصبح هو المبادر للتصدي لهذه الظاهرة بتكوينه، بتأطيره، بتأسيس فضاءات شبانية بالتعاون مع كل شركائنا من في الشؤون الدينية، في المصالح الأمن، الدرك، الأخصائيين النفسانيين، الدعاة، إخوانا في التربية وغيرها. فنعمل على إنشاء يعني أنوية شبابية في الأحياء، في القرى، في البلديات، يكونوا هما صمام الأمان، أو يكونوا هما في الصف الأول لتوعية أقرانهم من الشباب بخطورة هذه الظاهرة وبضرورة التصدي لها. وهكذا نرفع من نسبة الوعي لدى شبابنا تجاه الظاهرة، وحتى يعني في التعاون مع الجهات المختصة أيضا نرفع نسبة الوعي حتى يكون الشباب متعاون مع الجهات الأمنية والجهات
المختصة حتى نساهموا. لأنه ما يخفالكش اليوم هذه الظاهرة أصبحت فعلا تهتك بالأسرة الجزائرية، تساهم في تدمير الأسرة، في خلق أو شرخ في المجتمع. وبالتالي هذا نظن هي حرب أخرى تأخذها الجزائر تجاه من يتربصون بها بحاولة إغراق حدودنا، وإغراق خاصة من جار السوء. يعني اليوم مصالح الأمن تعلن على أرقام مهولة فيما يخص يعني الحجز يعني أطنان من الحبوب المهشة والمخدرات. وهذه مش يعني هذا شيء ممنهج، وهو شيء يريدون به تنهي هذا الشباب على مسار التنمية ومسار المساهمة في ازدهار الوطن. لذلك احنا لازم نكون يقظين. من خلال هذا المشروع احنا نحاول أو نريد أن نكون مساهمين في التصدي لهذه الظاهرة، أو يعني المؤامرة، ونكونوا بمشاريع يعني حقيقية. والحمد لله حققنا نتائج لا بأس بها. صحيح ما وصلناش وين رانا حابين، ولكن لقينا شباب متعاونين معنا، لقينا وين حالات وين قدرنا نوصل لحالات يعني مدمنين أو يعني بلاهم رب العالمين بالحبوب الملهشة والمخدرات. قدرنا مع مراكز العلاج مع الأخصائيين قدرنا نساهم في إخراج مجموعة من الشباب من هذه البوتقة. ما هي أصعب الحالات التي صادفتكم في مشواركم هذا؟ والله هي كلها حالات صعبة على كل حال، خاصة إذا تكلمنا على مجال المخدرات. هو أمر نقول يمكن شهدتها أنت وتركت فيك أثر ما زالك تتذكرها. والله كاين شخص في بشار، الإخوان يعني حضروه معنا عندما بدينا نبحثوا على الشباب اللي ممكن نعتمدوا عليهم في هذا المشروع. وكان يعني صراحة كان رافض الفكرة نهائيا، ولكن بجهد الإخوان الشباب اللي نحييهم، مكاتبنا اللي دايما يعني يفاجئوني بتجارب رائدة في العمل الشبابي والتقرب من الشباب، خاصة هذه الفئات صعب يعني التعامل معها. قدروا يقنعوه وقدروا يجيبوه هو يبدأ يحكي على تجربته، وأصبح هو يعتمدوه في التوعية مع شباب آخرين. وصدقيني من حالات الناجحة جدا هو هذا الشباب. ومش غير يعني في بشار، كاين حتى في مسيلة كاين. يعني أنا يعني تلاقيتهم هاد الشباب، تلاقيتهم وشفتهم كيفاش يعني هما أصبحوا عنصر أساسي في التوعية شباب آخر. هو مهم. يعرف على باله كيفاش يحكي لك تفاصيل، كيفاش تدخل هذا المجال، كيفاش حتى غلطوه ولا كيفاش حتى سحبوه لهذا المستنقع، وتصيبه يحكي بتأثر عميق كيفاش خرج منها. يعني فيصبح وليس من السهل. يعني هذو تجارب، يعني احنا ما نحبوش أكيد. نسلطوا عليهم الضوء، ما نحبوش يعني نسلطوا عليهم في الإعلام، يعني لأن الأمور حساسة. لكن صدقيني عندنا حالات من هذا النوع. المشروع يعني هو اللي يخليك دائما تفرح انه يعني عندما تشوف الاثر تاع المشروع يتجسد في حياة شباب تخرجهم ولا اسرهم. صدقيني شيء مؤثر جدا. أجركم عند الله رئيس. من بين أيضا المشاريع مشاريع الابتكار، كيف تشجعون الشباب على هذه المشاريع الابتكارية؟ شوفي احنا عندنا سياسة نستعملوها في برامجنا اللي في لقاء شباب الجزائر، هو أننا نعتمد على المشاريع. الآن احنا منذ التأسيس الآن تقريبا رانا في 5 مشاريع، يعني بالإضافة لهذا مشروع فرسان التحدي لمكافحة المخدرات حبوب المهموسة، عندنا 4 مشاريع جسدناها. آخرها اختتمناها عندها أسبوع أو أسبوعين. المشروع عندنا المشروع الأول درناه حول سميناه دار الابتكار، ويعتمد على يعني على تفجير مواهب الشباب واكتشافها ومرافقتها، خاصة منهم أصحاب المواهب وأصحاب الابتكارات. المشروع الثاني كان حول سميناه دار الاستثمار الأخضر، وتهتم بكل مجال البيئة والرسكلة والطاقات المتجددة واكتشاف المواهب فيها والابتكارات في هذا المجال. والمشروع الثالث كان حول الصناعة السينماتوغرافية، سميناه دار الاستثمار البنفسجي، واللي عرف نجاح باهر. ويعني يعتمد على المواهب والابتكارات في مجال الصناعة السينماتوغرافية وتطويرها وصقلها واكتشافها
المساهمة في تطوير الصناعة السينماتوغرافية في الجزائر. لنختتم آخر مشروع الفترة السابقة، وهو مشروع سميناه شباب آب. نعم. هو جال مختلف ولايات الوطن. شباب آب هو مشروع للذكاء الاصطناعي وريادة الأعمال. تقريبا كل هذه المشاريع احنا نعتمد على كما قلت لك على الابتكار، على الإبداع. نريد أن نستثمر في هذا الشباب، نريد أن احنا قضية التمكين لهذا الشباب لا يكون اعتباطا أو بالكلمات أو من خلال عملكم الميداني، ما هي أبرز انشغالات الشباب التي لاحظتموها؟ شوف الشباب، أكيد الشباب عنده انشغالات متعددة وعديدة ولا يمكن حصرها، ولكن احنا ما لاحظناه وما عايشناه من خلال تواجدنا في وزياراتنا المتعددة للولايات ولقاءاتنا الكثيرة التي لا نحصيها. هي أنه الشباب يحتاج اليوم إلى مرافقة، يحتاج إلى فرصة. شباب جزائري، شباب طموح، شباب قادر على الإبداع، قادر. هذه طاقتنا، هذا سلاحنا الوحيد اللي نقدر به نواجه كل الصعاب والتحديات اللي تواجهنا. وهذا الكلام موش يعني كلام إعلامي نقوله في هذا البلاطو، وإنما حقيقة أؤمن بها. الشباب اليوم قادر على صناعة المعجزات. أنا لاحظته من خلال زياراتي المتعددة الولايات، لاحظت الشغف، لاحظت الشباب يحب بلاده. يعني الشباب ما زال دم الشهداء يسري في، ما زال يعني روح الشهداء وأمان الشهداء تسري في دمائه. يعني يؤمن بأنه التطور والازدهار يأتي بالعمل، بالابتكار، بالاجتهاد، بالتميز، بالجدية، بتكريس قيم المواطنة لديه. لذلك أنا لاحظت هذا الشيء. فوش يحتاج مرافقة، يحتاج تأطير، يحتاج فرصة. وهذا ما نعمل عليه في لقاء شباب الجزائر. احنا مثلا في كل مشاريعنا نبداوها في الولايات ونختموها بتظاهرة كبيرة نجمع من خلالها كل المبتكرين مع وزارات، مع قطاعات وزارية، مع كل المؤسسات. نريد أن نكسر هذا الهوى، نريد أن نرافق حقيقة هذا الشباب، نعطيه الفرصة لتجسيد أفكاره على أرض الواقع. اليوم الشباب يحتاج إلى هذه الأفكار اللي في مخه واللي في عقله واللي في تختلج صدره، نحولوها إلى مشاريع حقيقية إلى أرض الواقع. لازمها ترى النور. هذا الشيء اللي أكد عليه السيد رئيس الجمهورية في كل خرجاته. احنا تمكين الشباب مش هكذا في كلام، هو تمكين لازم يكون تمكن اقتصاديا. يعني الشباب يصبح هو يصنع ثروة، يصنع مناصب العمل، يصبح هو ينشر الوعي لدى أقرانه من الشباب. يعني ما يمكنش انه مؤسسة الدولة اليوم، واحنا بلادنا الشاسعة، يعني اليوم رانا تقريبا في 50 مليون يعني من السكان. يعني هذا الوطن الشاسع القارة اذا كان ما تكاتفناش كمؤسسات دولة، كمؤسسات مجتمع مدني، حتى المجتمع المدني اليوم لازم يرقى بدوره. وهذا الشيء نظن اللي جا به دستور 2020 وجا به برنامج السيد رئيس الجمهورية. وهذا الرؤية لازمها تتحقق. ما تتحققش ما يقدرش يحققها رئيس الجمهورية وحده ولا حكومة وحدها ولا مؤسسة. هذه طيب يحققها. طيب، كيف للمنظمات وللمجتمع المدني أن يحل هذه الإشكاليات؟ يحلها بمشاريع جادة، كيف؟ بالعمل الميداني، بنزولات ميدانية، ما هي بالتقرب من الوطن. الاستراتيجية؟ هذه هي الاستراتيجية. هي تسطير برامج ترقى إلى طموحات وتطلعات الشباب والمواطنين. اليوم المواطن عنده تحديات. اليوم احنا مؤخرا درنا مثلا الصالون الوطني للذكاء الاصطناعي وريادة الأعمال، وخلاله نظمنا هاكاطون وطني حول الحلول الذكية لكثير من القضايا. كانوا 4 محاور اشتغلنا عليهم. المحور الأول هو الدعم النفسي للشباب، حلول ذكية في الدعم النفسي للشباب خاصة متعاطي المخدرات. والمحور الثاني كان حول الطاقات المتجددة وتعرفوا يعني هذا المجال وأهميته بالنسبة للجزائر. والمحور الثالث اللي كانوا 4 محاور. المحور الثالث هو المدينة الذكية بما فيها الاكتظاظ المروري، السلامة المرورية وغيرها. فيعني اليوم يليق اليوم نستعمل هذه التكنولوجيا العصرية ويعني مواهب هذا شبابنا في إنتاج حلول حقيقية لتطوير اقتصادنا، لزيادة النسيج المؤسساتي الاقتصادي، لتطوير حتى طريقة
يعني مجالات التطوع في الجزائر، مساهمة المجتمع المدني ليس بالضرورة أن تبقى كلاسيكية تقليدية بالشكل اللي كنا نعرفوه. اليوم المجتمع المدني يمكن أن يكون عبارة عن مؤسسات قادرة على خلق الثروة، قادرة على مرافقة حقيقية للتنمية الوطنية، وقادرة على إنجاح السياسات العمومية. السياسات العمومية إذا ما احتضنهاش المجتمع وما احتضنهاش المجتمع المدني وكان ركيزة ودعم قوي لهذا التوجه، ما نقدروش ننجحوا. طيب، ختاما، ما هي رسالتكم للشباب الجزائري؟ رسالتنا اليوم أنه بلاد هذه ما عندناش بلاد من غيرها، وما إذا ما طورناهاش احنا وما وقفناش عليها احنا وما بدعناش فيها احنا وما يعني ساهمنا في ازدهارها، ما كاش واحد راح يجي يطورها. مستقبل هذا الشباب ماهوش وراء البحار. راكو تشوفوا اليوم، راكو تشوفوا العالم المتوحش واش راه يسطر، واش راه يعمل. شفتوا الحروب، شفتوا القرارات الأخيرة، وشفتوا موقف بلادكم الحكيم، شفتوا يعني صراحة أنا كل ما نشوف موقف بلادي يعني في السياسة الخارجية نشعر بارتياح شديد. نفهم بأنه رجال في هذه البلاد يعني مازال يعني روح الشهداء والمجاهدين. يعني احنا الحمد لله عندنا مؤسسة عسكرية جبناها ولا جات من رحم الثورة، يعني جاءوا متسلحين بعزيمة الثورة والثوار والتحرير. ف اليوم هذه البلاد اذا كان هادو خلونا هذه البلاد امانه يليق لنا احنا يعني بالاجتهاد، بالابتكار، بالتحكم في التكنولوجيا، في الذكاء الاصطناعي، في تنميه بلادنا، في تاسيس مؤسسات قويه اقتصاديه قادره على انتاج الثروه، على يعني تلبيه احتياجات الوطنيه، احتياجات المواطن، القضاء على البيروقراطيه بالشفافيه. هذه الامور لما احنا شباب اذا ما قضيناش عليها بالاراده تاعنا وبالابتكار تاعنا، بالاندماج الحقيقي في العمليه وفي الديناميكيه الوطنيه، اذا ما احنا ما جبناش حقنا بيدنا وفرضنا انفسنا عن جداره بالعمل بالجديه بالمثابره بالتحكم في كثير من المجالات اللي تهم بلادنا، اكيد ما نقدروش نطالبوا بلاد مزدهره وحنا ما قدمناش واجبنا. لذلك احنا املنا كبير في انه وحنا هذا الشيء ما نقولوش مزايده، وانما الشيء عايشناه مع شبابنا. وممكن انتم في وسائل الاعلام عشتوا معنا كثير من اللقاءات الوطنيه تاعنا وشفتوا الشباب. مؤخرا في هذا الصالون كان هناك ظروف جويه كبيره، شباب يعني جا كاين حتى اللي اختار عده وسائل، وكاين حتى اللي مشى على رجليه باش يقدر يلحق عندنا لهذا الصالون. فشباب الجزائر شغوف ويحب التحدي، واحنا ان شاء الله بهذه الثروه النظيفه نحققوا إن مستقبل شاء افضل الله، إن للجزائر شاء بحول الله. الله تعالى. شكرا لك سيد الرئيس على الحضور، شكرا لك على هذه التوضيحات. الحوار معك كان شيق، لكن للأسف الوقت الوقت ضيق. ضيق أكيد. نضرب لك موعدا آخر في برنامج آخر وفي حصة أخرى وفي أعداد أخرى إن شاء الله، ليتسنى لنا الحديث أكثر. شكرا لكم مشاهدينا الكرام على المتابعة. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.